لكل قلب مكسور. تأكد حينما تنكسر لن يشعر بك أحد سوى نفسك، وحينما تنهزم لن ينصرك أحدا سوى إرادتك. فقدرتك على الوقوف مرة أخرى لن يملكها إلا أنت. فكن أقوى من الدنيا، ومهما حدث لك لا تبكي، فلا أحد يستحق بأن تدمع عيناك لأجله. فقط ابتسم ودع الدنيا ومن فيها يبكون من جبروت ابتسامتك.